أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. شيخ يدي ما شاء الله، الله يفتح عليك. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. يا حلاوة القرآن. فنان صاحب النغمات. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب النغمات. حلاوة الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله يا عيني يا حبيبي. الله. وللآخرة خير لك من الأولى الله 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 الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. الله يا عيني فنان ما شاء الله. أحسنت. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. ما شاء الله أنت فنان. حياك. لا إله إلا الله. الله. لا إله إلا الله. أحسنت. نعم الأداء ونعم الجمال. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله شيخ عيد يا حبيبي. سن ان شاء الله شيخ عيدي هكذا. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى جمال يا صاحب النغمات. ووجدك عائلا فأغنى لا إله إلا الله يا حلاوة القرآن. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حلاوة القرآن. الله بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
الله في عمرك يا شيخ عيدي. هكذا الله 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 ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى أحسنت. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث قال الله أحسنت. هكذا ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا شيخ عيدي. ما شاء الله. هكذا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا يا جمال الله الله. فسبح بحمد ربك واستغفره
إنه كان توابا إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا لازم لا هذا المقام مرة أخرى بعد سورة حياكم الله حياكم تريد سورة الفاتحة ما شاء الله شيخ عيدي هكذا ما شاء الله بارك الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم فنان الحمد لله رب العالمين يا حلاوة القرآن يا حلاوة الصوت الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. يا نور القرآن حفظك الله ويشفي عيني. ما شاء الله لا تقل ما شاء الله الله الله. لازم ما شاء الله ما شاء الله. نعم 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 ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين أحسن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أحسن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الله لست عليك غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم.